عليكم يا أصدقائنا الأعزاء. أوكي، اليوم اللي نتعرف به هناك نوعية نسميها الرابت فور مع جولد لاين. أوكي، مع خطوط ذهبي. شوف هذه القطعة، هذه هو اللون الأسود. أوكي، وشوف لمع جدا. شوف هذه، وعندما أنا يدي عليها لين جدا ولامع ومرتاح للغاية مع الجولد لاين، حتى يعني يعطيك المنظر لكشري. اوكي، شوف هذه الوزن الوبرة تقريبا 300 غرام كل متر مربع. اوكي، الوبرة هو ليس طويل. اوكي، الوبرة متوسط. شوف هذه هو الخلفية سويد باك. اوكي، في داخلها ممكن تشوف هو السبانج. اوكي، وهذه هو السوي. شوف. اوكي، هذه النوعية لدينا لون، هذا هو أسود مع جولد لاين، وها هو أحمر والبيج والرمادي، وهذه هو الأبيض. أوكي، أما بالنسبة إلى شكل، شوف هذا هو الشكل الأول، هذا هو الشكل الثاني، هذا هو الشكل الثالث الدائر. اوكي، طبعا كان هو يكون لون سادة مع جولد لاين. اوكي، وايضا هذه ممكن يكون لونين باتش وورك. اوكي، مع جولد لاين. اما بالنسبة للمقاس 60 في 90 سنتي، أو 50 في 80 سنتي، أو ممكن يكون هذه يكون السكوير شيب أو راوند شيب، مثلا 40 في 40 أو 45 في 45 أو 50 في 50 أو أكبر طبعا، مثلا متر في متر، أيضا لا مشكلة. أيضا لدينا الرولات، هو مثلا 66 سنتي في 25 متر. اوكي، حتى يكون الرو. عندما يكون الباكينج نستخدم الماكينة في الفاكيوم حتى يجعل الحجم من الكبير إلى الصغير، وعندما نضعه في الحاوية ممكن يكون الحجم أصغر، لكل حاوية يكون متر مربع أكثر، مما توفير الرسوم شحن لكم. اوكي، اذا لو انت ترغب في هذه النوعية، انا في انتظاركم. الايميل، الواتساب، الويتشات، او الاتصال المباشر. اوكي، شكرا جزيلا.